مرحبا أصدقائي، فيديو جديد مع تطبيق جديد. تطبيق اليوم هو تطبيق أجنبي، تطبيق فيه بعض القنوات العربية، ولكن تطبيق مركز على القنوات الرياضية العالمية والأوروبية، يعني الأجنبية بصفة عامة. هذا التطبيق الخوت هو تطبيق ممتاز يعمل بثبات، فيه بعض التطبيقات، فيه بعض القنوات العربية، ولكن ليست بالنسبة للقنوات الأجنبية. مهم، فاصل ونواصل. كود ديال التطبيق الخوت هو هذا اللي في الصورة، 92 22 61 922 261. هذا هو كود التطبيق الخوت. طبعا كندخلوه في ال downloader، كنعطيوه go. كي دخلنا الرابط اللي سهل جدا التحميل منه، رابط كيوجهنا MediaFire، يعني من اسهل الروابط لتحميل التطبيقات. هنا الخوت كنعاودو الايقونه الزرقاء كالعاده، كنعطيوها زر وكيبدا يتنزل التطبيق. كنتسناو حال ما يتنزل التطبيق، كنعطيوها تثبيت وفرجه ممتعه. شباب، نلتقي في فيديو جديد ان شاء الله. ما تنساوش like واشتراك وفعل الجرس باش ديما يوصلك الجديد.